سيدي مرحبا بكم مرة أخرى في ليميسيون بتاعنا كروزيير على اي اف ام أحلى راديو. توا 6:34 دقيقة في روبريك اسمها فنان بس رياضي. فنان بس رياضي. أيوة كما عجوز بس رياضي، لكن فنان بس رياضي هو ضيفنا اليوم. دالي مرحبا بيك دالي نهدي. عايشك حاتم، مرحبا بالجمع هذا الكل، ومرحبا بالطبيعة بالناس اللي يسمعوا فينا الكل. شكرا. دونك انت من الفنانين القلائل اللي عندهم اون هيجين دو في نظيفة سبورتيف، ولا تتكيف ولا تشرب حسب علمي. حسب رايك علاش الفنانين من نوع هذايا عددهم قليل في تونس؟ شكون قال لك؟ انا نعرف وهو يعرف. لا بون سبورتيف بالنيفو اللي فيه انا سيغتينمون عددهم قليل في العالم العربي. في العالم العربي. En tout cas je pense que je fais partie des rares artistes marathoniens في العالم العربي. اي معناها ارتيست ماراثونيان فماش برشا. ماراثونيان لا عندنا نادي حاتم قروي. لا انا اشتر حكيتي فرق. لا عمل ماراثون في عام 2007 هذاك. لا عمل لا نسميه لكن ما نحكيش مع دالي انا لا برجوليه معناها نجريو مع بعضنا. دونك نجريو مع بعض مع بعض يخليك في اللاك ويكمل اول جامعه في الديبار مع بعض ونحكيو شويه كمان نحكيو نعملوا شويه كيلومترات مع بعضنا، ومن بعد تبدا فما بوز فوتو خاطر احنا جروب بربي شبيني انا نحكي تو ضيفنا. هاي سيدي كمل نحكي. دونك بور ريبوندر ا تا كيسيون بون سيغتينمون فما، اما كيما قلت لك مش في النيفو اللي فيه احنا ولا اللي فيه انا، مي فما كيلكو ارتيست. عندك شويه سامي بون فما غازي العيادي، محمد الجبالي، هذوما كوره بلوتو كوره مش ماراثون. تمثيل وجو هذاك الكل اي سبور اون جينيرال. اما الجري ما فماش برشا لا فيغيتي. شكون يجري معنا؟ انت الجروبات تعرفهم. نعرف نحن كان فما واحد يتصل بينا. فما حتى ما فماش ولا نتاع 3-4 كيلومتر تقام. بار كونتر في الغرب معنا في اوروبا وفي امريكا نتصور فما برشا. معناها كي تشوف انت مادونا مثلا ريتك باش تجري بدنها في العمر هذايا. هاك علاش انا قلت لك قبيله جي ريبوندو على السبور. اسكو تحكي على لي زارتيست سبورتيف والا ماراثونيان؟ فما فرق. كيفن هارت باغ اكزومبل عمل الماراثون دو نيويورك ديرنييرمون. فهمت؟ دونك فما دي زارتيست ماراثونيان في العالم دون مانيير جينيرال، وفما بوكو دارتيست سبورتيف على ذكر كيما قلت انت مادونا انسي دو سويت ارنولد شوارزنيغر. هذوك دي بولدي بولدينغ اخر ودور هما كيزون في كارير غراس ا سا مش من بعد. صحيح هو بدا سبورتيف من بعد ولا ارتيست ولا ممثل. صحيح. دونك فما في العالم فما الحقيقه حتى في العالم العربي بدات شويه انا نسميها اون بوتيت ريفولوشن في مصر. ان سو مومون لي جون بروميي نتاعهم الكل ولاو يترينيو. لاحظتها ما كانوش. لاحظت المسلسلات الاخرانيين كلهم ولاو بدنات وكلها ولات تعمل في السينما داكسيون. الخمسة السنين الاخرانيين المسلسلات الاخرى اللي فيها برشا حكايه نتاع مخابرات لا سامحوني في العباره تنجم تجي تيتر هي موتوا على التيتروات. اي بيان سور كانوا خايبين. اي كانوا خايبين. الممثلين نتاعهم كانوا خايبين بالحق. خايبين اصل. اي كانوا مثلا يحبوا على بوتي يجيبوا من لبنان من سوريا زاد عنهم دي بلام. فهمت؟ الاكتفاء الذاتي. اكزاكتومون. توا ولاو انا عندي هو سي ان جون رياليزاتور تقابلت معاه في هولندا. اون ايتي اون كومبيتيسيون لي دو. مصري مجدي. هو بوه مخرج كبير وهو مخرج معناها جون رياليزاتور. تقابلنا عندنا 7 سنين في هولندا في مهرجان. توا معناها انا il s'est transformé. تقابلته ما عقلتوش. قابلته في مهرجان القاهره الدولي وتعملنا زاد اون بارتيسيباسيون. قابلته غاديكا وقاعد نشوف اوني امي سور انستغرام. سي ان جون بروميير ياخذ في لي بروميير رول في مصر والترانسفورماسيون معناها نتاع البدن حاجه. دونك نرجعوا اللي في مصر ولاو يتلهوا برشا بالكوتي فيزيك نتاعهم لي كوميديان اي لي كوميديان ايفونتويلمون. بيان سور لي كوميديان بلوتو. اي احنا مازالت عندنا شانس لي كوميديان توانسه يمشيو لمصر، لكن الرجال هذول ما عاد فما حتى حظ حتى تونس خاطر ديجا رجالهم كما قال بداو يبرين كونسيونس انهم فما بوتنسيال نجموا يستغلوه. اكزاكتومون. باغ اكزومبل ظافر وقت اللي في الفتره اللي وقتها مازالوا صحيح علنا
ظافر في الفتره اللي مشى فيها لمصر بالحق يفركسوا على كيما قلت لكم رجعت لكم يفركسوا على لو بروفيل صحيح دي بوغوس فهمت ما كانش عندهم لا فيريتي لا فيريتي عندك الحق توا كي تحط ظافر تلقى 200 مثلا كيما ظافر بو غران ومترينين و sont là mais c'est bien c'est ils ont pris conscience de l'importance du corps aussi de la beauté خاصة انه السينما ولا المسلسلات نتاعهم اللي فاريي تلقى لي زيستوار دامور داكسيون فهمت مشكلة صحيح محصورين في الامور عندهم ان سارتان فيزيك وانواع زاد صحيح دوكو ميم لو بوزوان دو لا سين بيدو موجود هذا انه بور دي فيلم داكسيون مثلا اكزاكتومون توا ولاو يترينيو حتى في الاكشن معناها توا كنا نشوفوا حتى في الاوف توا مع زملاء في اي اف ام كانوا يشوفوا في بوند انونس نتاع فيلم ايجيبسيان بزاف كي خرج الاكسيون على عجله معناها عندنا بدنات حتى احنا في تونس توا اولاد مفيده مثلا خرج بدنات عندنا دي بوغوس احنا في تونس بنات وولاد الحمد لله معناها بالحق خاطر احنا زاد معناها سيتون غاس مخلطه فهمت تلقى الانواع الكل فهمت صحيح دونك ولكن نرجع للامبورطونس نتاع لي جون توا اللي يحبوا يمثلوا راهو معناها باش تتلهب بدنك سي تري امبورطون سورتو سي تو في سو ميتيي خاطر الادوار تختلف اللي تنجم تجيك تنجم يجيوك ادوار تري فيزيك انا ديرنييرمون هذه معناها السنه صورت في مع رفيق عمراني ان رياليزاتور كو جو ريسبكت بوكو ولد بلادك كيفي اكزاكتومون عمل ان دوكيومونتير فيكسيون حلو ياسر حاجه تري تري اوريجينال صورنا في الصحراء دون دي كونديسيون تري تري ديفيسيل اي دون لون ولا بون نقولوا لون دي ريزون اللي خلاه يختارني انا سي لو كوتي فيزيك على خاطر لو رول نيسيسيت اون ريزيستانس كبيره برشا في الصحراء سور تصوير في الصحراء في الصحراء ويد لاكسيون في الصحراء وتجري في الرمل وانسي دو سويت دونك ألف عندك ما تقول؟ لا هو جوستومون طبعا لا pour revenir à l'importance du sport هو في الفترة الأخرى هذه ديجا التوانسة كينهم بداو يفيقوا شوية نحكي التوانسة ان جينيرال بداو يفيقوا شوية بأهمية السبور وأهمية أنك تعمل ألفك شو أنك تعمل اون بون هيجين دو في ألفك تذكر كي ضحكوا عليك عملت فوتينغ لندنيان لا عندنا الفوتينغ لندنيان نذكر بيان سور حط كان فما فيديو حط عندنا بيان سور الفوتينغ لندنيان شكون ما حكاش على الفوتينغ لندنيان والطقس لندنيان سي فري أكبر بوز صار باهي خلنا يظهر لي منه هو زعما العباد تغرموا بالجري برشا عباد فما برشا عباد تغرمت ولاو يحبوا وقفوني يقولوا لي بديناها بضحك ولعب نعملوا لك في فيديو وقتها يا برشا ديزانتيراكسيون الناس تبعث لك وقتها اول ما هي سامحني تفضل وقتها انت ضيف وحدنا دونك انا ضيف خليوه محمد علي نادي بربي انا كضيف خل نتكلم وقتاش هذيك لندرا وقتاش انا عام وين نسيت 5-6 سنين عندها 6 سنين انت باش تفسر الموجه نتاع السخريه الكبيره اللي صارت وقتها هي نوع من السخريه لما حل هي ميلونج فيها سخريه وفيها ديزامي وفيها سخريه حلوه فيها سخريه حلوه فما سمباتيك انا فما وحيد مط عليهم بالضحك كان عندي واحد صاحبي عملها لي من الجبانه مشاو يدفنوا في واحد قال لي 7h du matin فوتينغ زلازيان جي ريتروفي دي زامي نتاع روضه واحد في اليابان واحد يبعثوا لي كل واحد فما تتخلط هي فهمت دونك فما انواع واشكال برشا اما فما برشا عباد افيك لو طون والله سي غراس اتوا رجعنا نجريو وفما حتى في فيديو اخرى خاطر وقتها صارت هذه حلوا لي فيديو الاخرين كل خاطر انا كنت نعمل ديما فيديو ما هذه اللي عملت البوس نقول انا في الجاري نقول جو بريفير نيس وجاريه نتاع نيس بعد دي زاني فما عباد سافرت النيس شافت لا برومناد دي زونغلي والعباد كيفاش تجري يبعثوا لي ميساجات يقولوا لي دالي والله ضحكنا وقتها لا وقتها ضحكنا مي توا فهمنا علاش تقول جو بريفير نيس والجاريه نتاع نيس وكل برومناد دي زونغلي وليسبري سبورتيف نتاع العباد وكل الكونتاكت الحلو اللي تو بالعربي عندنا نحن العقل السليم في الجسم السليم دالي شكون اول واحد غرمك بالجري؟ محمد علي بكوش تحية لمحمد علي بكوش تحية كبيرة ياسر لمحمد علي بكوش كنت نجري في السالة دخلت عملت كور نتاع ار بي ام وبعد طلعت على التابي نجري
وبجنبي السيد هذا راجل كبير ومحترم. أي. راني نجري حطيت احترموه الناس الكل اللي تجري في الجوجرز دو تونس تاع تونس الكل يحترموه. هو وحمود ابو سن زاد حمود ابو سن بيلي دبيب زاد فما اون توت اون جينيراسيون وقت اللي كانوا يجريو هذوما. اذا كان انا نحكي على الفوتيك لوندونيان هذوما كي يحكيو لك لي زانكدوت نتاعهم هذوما وقت اللي كانوا يجريو كانوا يضربوا فيهم. صحيح. كانوا الناس مش تتمقر اكثر من تتمقر. تتمقر وكلام زايد ويضربوهم. يضربوهم باللي في يدهم يضربوهم. فهمت. دونك محمد علي بكوش بجنبي قال لي تجري معنا نهار الحد. قلت له قداش بتجري؟ وقال لي نجري 14 15. شنو قلت له 14 15 شبيك؟ دورت لك. قلت له سامحني انا راني نجري 7 8 هذايا لو ماكس دو ما في. قال لي اجا جرب. مشيت جربت معاه النهار الاولاني. هذايا 2006 2007 هكاك 2006 5 و6. كي كملنا الجريه كي وقفت من الجري ما عادش نجم نمشي. قلت له قداش عملنا؟ قال لي 26 كيلومتر. من غير ما تفيق بروحك. اول مره في حياتي. كي روحت نهار الأحد قمت نهار الاثنين. انا روحت نهار الأحد دوشت وتكيت قعدت توت لا جورني متكي خرجت من الدار نهار الاثنين. تيلمون لا سي 26 راهو شبيك 26 وانا مش مستانس بالكل معناها. ومحمد علي بكوش معناها عطاني النصائح نتاع الجري الكل. ولي مي بروميي سومي ماراثون سومي ماراثون باش العباد اللي ما تفهمش هو 21 كيلومتر على خاطر الماراثون 42 سومي نص 21 كيلومتر. الاولانيين كل عملتهم مع محمد علي بكوش بجنبه. جابرون ا كورير ا ريسبيري ا جيري لا كورس فهمت. فوالا ومن بعد سيبني قال لي توا دونك اوبسيرفاتور. اما دالي انت عملت بلان دو سومي ماراثون قبل ما تعمل البروميي ماراثون تاعك. وقتاش اول ماراثون عملته؟ اول ماراثون سيتي اون 2017 في باريس. معناها تو يعني الوغ كو عندك تبارك الله سنين وانت تجري. اي علاش معناها علاش وخرت ياسر؟ والله اول ماراثون خاطر رغم اللي انا معناها اقل منك جريت قبلك ب10 سنين. انا 2007 اول ماراثون. ما نعرفش ما جاتش الفرصه. وانا شوف خدمتنا انا تو حتى في الفورمه بدات العباد اللي كيفنا يجريوا يفهموا. انا الفورمه تاعي تمشي وتجي. علاش؟ خاطر تجيني بيريود كروز ما فيهاش خدمه. نبدا نجري كل يوم النيفو نتاعي يطلع. بعد جي تورناج ان موا دمي تقص تجريش فيه جاريتين تعاود يتيح الواحد ما تلقاش الوقت. صحيح. دونك قعدت في الفاي فيان حتى مره خذيت اون ديسيزيون. قلت توا حتى كان باش تجيني خدمه باش نوخرها ولا كان عندي بروجي نوخره بور اتاكي مون بروميير ماراثون سيتي اون 2017 في باريس. باهي. ومن 2017 اول ماراثون عملته في باريس قداش زدت من ماراثون؟ زدت واحد اخر هكا اللي هو في برلين مع صديقنا بلال. مع صديقنا بلال. لا باريس في بلال. لا بريباراسيون مع بلال في باريس. انا نجري مش بلال انت مش انا بلال هو التحيه لبلال كيف هو الماراثون تاع باريس خلطت مخر. دونك غلطت في ستاسيون دو مترو خلطت نجري في الديبار نلقى روحي ديجا سخون عرقان. في الارك دو تريومف في الديبار من الارك دو تريومف هبطه هي فيغ لا ريد ريفولي. الناس اللي تعرف باريس هبطه. دونك انت بطبيعتك تجري. عملت 3 كيلومتر وحدي وهز علم تونس. انا عملت 42 كيلومتر تهزز 40. قول بربي خليها يسمعوها. خليني نشيخ على روحي. شيخ يا ولدي. عملت 42 كيلومتر نجري هز درابو تونس. واضح. 3 كيلومتر الاولانيين عملتهم وحدي هز درابو تونس. ومن بعد نسمع يدا لي قلت شنو حتى لهنا 50,000 واحد يجري معايا وتسمع يدا لي والجمهور وتسمع يدا لي عيطوا زاد غات لفت نلقى بلال ووسيم. وسيم جليس فهمت. جرينا مع بعضنا 3 بوندون 5 كيلومتر. ومن بعد انا وبلال نزلنا انطلقتوا. قعدت نجري انا وبلال وشادين العلم تاع تونس. عندنا دي فوتو 42 كيلومتر ونحن هازين علم تونس. دونك جريت مع بلال اكسيدونتيلمون باريس. دخلنا بريسك مع بعضنا في الواحد. باغ كونتر لا بريباراسيون نتاع لو ماراثون دو برلين عملتها مع وسيم وبلال. باريس قداش عملت وقت وبرلين قداش عملت وقت؟ باريس عملت 3 سوايع و36. قيد 3 سوايع و36. راهو سي با ايفيدون للناس. راهو انا باش نعطيكم فكره راهو باش تضحكوش عليه. انا عام 2007 وقت اللي عملت الماراثون الوحيد اللي عملته كملته في 4 سوايع و57 دقيقه. 54 دقيقه سامحني. 4 سوايع و54 دقيقه. معناها زاد ساعه ونص. هو عمله في 3 سوايع وقداش 36. هذا باريس. وقتها خاطر اغزر لي احنا كنا نترينيو كل 4 كعبات وحدنا. توا فما منظومه
كلمه منظومه خايبه هي اما فما منظومه ستركتور فما دي كلوب وتحيه كبيره للجوكرز دو تونس اللي هي تونس دو تونيزي لي جروب لي رانرز الكل نتاع تونس الكل خاطر الكل وساعات نتقابلوا في مانيفستاسيون مع بعضنا الكل ونحكيو وفما دي جروب ولي ريزو سوسيو ونحكيو سي تو ان موند. انا راني كي مشيت لبرلين هزيت مرتي معايا باش تشوف مش لا كورس باش تشوف الجو يا اوتور دو لا كورس سي ان تروك سي سور لو بلان كوميرسيال واقتصادي حركه اقتصاديه تصور قعدت نهارين في برلين نفركس على شورت تاي اس نايك الاحوال الكل دخلت لهم وفاو الكل 2 جور افون لا شكون تاي اس اكس اس جبابنا صحيح شنو لازي يدخلوا تحكي لي واحده لقيتها تونسيه غاديك تبيع اوغزمون دبرت لقيت واحده تونسيه المانيه معناها دوزيام جينيراسيون عقلتني باش مشيت دخلت الداخل ودبرت لي. اما نحكي لك على الحركه الاقتصاديه الكبيره لي جابوني لي شينوا شنو قالت لي يدخلوا مثلا شورت يقول له اعطيني 10 اعطيني 7 اعطيني 8 منه حركه اقتصاديه كبيره برشا معناها اوتور دو ليفينمون اي دو لا كورس. بربي باش نسالكم على بارابور بلال انت ان غران ماراثونيان فازي بلال par rapport au mouvement justement par les runners في تونس est-ce que صارت حاجه il y a eu معناها une sorte de شنو الصحوه معناها مع الكونفينمون Bien sûr. معناها le nombre de personnes. Le confinement خرج العباد تجري وخرج العباد تعمل في الفيلو. باسكل. لي فيلو تقطعوا في تونس. انت حاول تو تشتري فيلو دو كورس بروفيسيونيل ما فماش. حتى اللبسه مقطوعين. لي فيلو دو كورس كانت قبل فما حركه وكانوا بالزايد لي فيلو. انا كنت وكانوا لي تونيزيان كي فيفا ليترونجي يروحوا في يجيبوا لي فيلو وكانوا يتباعوا بزسور ديرا تو لي بري دور تسمع لي بري فوق المليون تو انا مليون لا مش البسيكل دو كورس العاديه في المليون لا فيلو دو كورس توصل 10 ملايين دو كورس توا اوجوردي في تونس من برو جو بارل من 3 ملايين وانت ماشي كي تلقى واحده اقل من 3 ملايين الكربون الجو هذاك تسمى عملت اون تري بون افير. وهنا نراو في الشارع برشا عباد ولات تجري برشا عباد ولات تبسكل اي سي تري تري بيان. ودايوغ جاي اون ايدي انا ما نعرفش هم يسمعوا فينا هم لكن ما كملتليش راهو سامحني هذه في ويظل لي مش يسمعوا فينا وحتى كان يسمعوا فينا مش باش يعملوا مش مشكل نهار الحد هذا كي جرينا اون ريستران خاطر الكونفينمون محلاها تونس فارغ. قلت انا وحدي كيك نجري مع زوز نحن ونيتي 3 بركه خاطر نقصنا فيو لي قلت علاش في تونس ما يعملوش اون جورني سون فواتور. هذه عاملينها في رواندا صحيح وهذا يتعامل يا اخي الولاد ضحكوا عليا بجنبي ضحكوا عليا ديما يضحكوا عليك وبعد 5 سنين يفيقوا يا جماعه. انا اصحابي اللي بجنبي صحابك اللي بجنبك ضحكوا عليا بعد 5 سنين تو يفيقوا وهما عندهم الحق يضحكوا عليا خاطر ما عندناش غوفرنمون نتاع ديزينيسياتيف كوم سا. هذه احنا حبوا نهج مارسيليا وقت ردوها روبيتون ثوره لا اما توا ثم عامين تالي ولا 3 وقت روني ترابلسي عمل لي ديمانش حبيب بورقيبه بكل عملوها مره برك عملوها بليزيور لا ما نتصورش هي حق البلاد الكل ان جور حتى بار موا سون فواتور. باش نعطيك انا نعطيك معلومه ونرجع لك اللي قلت ما كملتليش. كي قالي اكزاكتومون كي قالي عاصمه رواندا مره في الشهر عندهم من جورني ما نعرفش تتقال بالرواندي اللي ينظفوا كراه بلا والناس الكل تنظف مع بعض تخرج تنظف سافي دو سبور ومن طون تنظف البلاد وسافي كويزيون سوسيال الناس تحب بعضها تولي تعرف بعضها وتحكي مع بعضها. وهذاك علاش كي قال لي هي توا انظف عاصمه في افريقيا صحيح على خاطر العباد الكل تخدم مع بعضها والعباد الكل معناها الناس الكل وكان ما نجموش يخرجوا ينظفوا بلادهم دونك دوكو وي كان ما نجموش نعملوا اون جورني سون فواتور من غير معناها نعملوا اون جورني من غير تخدم مخ معناها نعمل اون جورني من تنظيف المخاخ شوف عليها سيت انا جنوم سي قيس سعيد رئيس الجمهوريه انظف مخ في تونس. باهي نرجع لك للريزولتا الثاني اللي هو شقشق الميداي وري نتاع داليها وكجيب لنا لي ميداي زي ما جبتش لي ميداي الكل قديما واحده لابس 2017 تاع باريس هكا برلين باريس وسومي وبرشا عندي كار اخرى فيها لي سومي برشا لي سومي هذوكم تبارك الله برشا ما جبتهمش الكل خاطر باش يرزانوا برشا يرزانوا عليك. باهي اسمعني عطيت على ساقيك لا مش هو جابيتها كوتي بالحق قال لي يسكن قريب قال لي كامل يجينا يجري هو لا كان يجي يجي عاد عرقيه ويضربوا الكليماتيزور تولي مشكله. سي فري كو شوي با لون. باهي
قلت لي باريس عملته في 3 سوايع و36 دقيقة. برلين في قداش؟ برلين في وسط البريباراسيون قد اللي عملتها مع وسيم وبلال. جي يو 2 اكسيدون في وسط لا بريباراسيون. الوغ حاشاك محاشا من سنة عملت عملية على العذر. عملية فيها 1 mois de repos obligatoire. 3 semaines et demie. 3 semaines et demie. كسرت الريتم هذا. Bien sûr. ومن بعد عملت بليسيور au niveau du tendon d'Achille. قعدت 8 أيام الأخرين قبل الكومبيتيسيون ما جريتش بالكل. وداير وقتها كي ضربت في الباس دو ريجيم وقت اللي ضربت في التوندون وكل شيء حتى خاطر قلت لها زدت معايا المدام قلت لها اسمعني انا تقيدت وخلصت نمشي ونعملها حتى توريستيك حتى في 5 سوايع كيما حكيت هي توريستيك صحيح 4 سوايع 54 دقيقة يا اخي عملت 3h30 بالضبط 3h30 خير من باريس سي اكستراوردينير 3h30 بالضبط هذا القليب 2000 وقداش 2019 قلت عامين وحبيت كل عامين انا هكا ماراثون كبير حبيت 2021 نيويورك يا اخي سؤال اخر ديما نقعدوا في السبور الالترا ميراج اللي هو 100 كيلومتر ما نعرفش كان تعرفوا سباق اللي نظموا امير بن قاسم في الجريد ستتونت ولا لا علاش خاطرني ما نحبش السخانه وتقيدت عمنان وخلصت راهو في ال 52 ما كتار هو فما ال 50 وال 100 فما ال 50 وفما ال 100 ابارامون اللي 50 عملوا 52 منهم سباعي محمد علي سباعي تحيه ليه صديقنا الطبيب تحيه ليه تقيدت انا محمد علي سباعي وعملنا اون بريباراسيون وعملنا 2 لونغ سورتي دو 32 كيلومتر و3 ايام قبل الكورس جاتني ابسي في كرشي وانا نصور وقتها في لا دوزيام بارتي لا ديرنيير بارتي دو مون لون ميتراج بوات نوار دونك جاتني لابسي نتحرك بالسيف ما عملتوش وداير من بعد محمد علي عملوا مي سيتي دي كونديسيون تري ديفيسيل. كملوا في قداش من ساعه ال 50 ال 50 عملنا اوبجيكتيف 7 سوايع كملوا في 9 سوايع معناها على الاوبجيكتيف زاد بريسك 3 heures بريسك 2 heures 40 minutes زاد على الاوبجيكتيف تصور روحك كل ما تحبش تتخيل لا في الرمل في الصحراء وجاهم فونت سابل فاس فهمت وانا اون فان كونت خير خاطر انا بطبيعتي انا ما فقتش جيتي امبورتي من الاول قيدت كل شيء مي افيك لو ريكول معناها هزني عمل لي 100 كيلومتر في النرويج ولا في السويد ولا في عين دراهم ولا حاجه بارده فهمت مش كيما في السخانه انا السخانه ديجا انت هكاك درتي اي دو ناتور ما نحملش السخانه الصيف ديجا ماذا بيا ما يخرج معناها بالحق ماذا بيا ما يجيش ما يطولش اي ماذا بيا ما يجيش شنو هي نصيحتك دالي للناس اللي تحب تكورج تجري؟ لا يا انا مثلا باش تنصحهم يجري وحده يجري اون جروب يحط كيت يحط موسيقى باش تنصحهم؟ هو اولا وبالذات الجري il est très très important à part le physique le moral للمورال خاطر كي تخرج تجري تتفرهد و سي ان مومون انتيم وحدك وين فريمون تو تليبير من المشاكل والستريس اللي نعيشوا فيها توا سورتو اون دي ريزون اوسي علاش العباد لو نومبر الى اوغمونتي في البريود هذيا سيكو العباد عايشه برشا في ديزانفو خايبين تحل الغديو تسمع كان حاشاكم وحاشا من يتصنت الهم تحل التلفزه كلها مشاكل دونك هاك المومون هذاك اللي تبدا انت في وحدك وتجري tu te libères de ça surtout si tu peux mettre un peu de musique mais نردو بالنا بيان سور من لا ميوزيك كان نجريو في الشارع لا انا راني ما غير ميوزيك ما تعملش هكا الحادث اللي صار له وقت اي انا اي مش موسيقى غير موسيقى انت ذكرنا به الحادث هذاك عمناول هذاك عمناول كارتاج كربات لا ما ديرابيتش لا احنا باش نشقوا من كوتي لكوتي فما رون بوان ريت كهرباء جاي عملت له بيدي هكا كوم كون احنا باش ندور انا جيتي لي بروميير تيت هو زياد ورايا انا جي با فيو خاطر عملت له هكا بيدي مي زياد الى فيو تو لاكسيدون انا ما ريتوش لاكسيدون خاطر كي ضربتني الكربه قعدت ساعه انكونسيون دونك ما نذكر حتى شيء مي زياد ورايا الى تو فيو قال لي ريتو اون سلو موشن قال لي قعدت 3 ايام ما نرقدش ضربتني الكهرباء عملت ديغولاد الفوق وهبطت على راسي اوغوزمون هبطت سور لو كابو de la voiture. En bas, j'ai perdu conscience. Donc, il faut courir dans le sens inverse des voitures. إذا كنت تجري في الشارع تجري على المادة في الكوتي انفيرس ما تخليش الكراب وراك تشوف الكراب الجاية. والموسيقى إذا كان عندك موسيقى في وذنيك وتجري في الشارع وفي الكراب تنقص لو ماكسيموم تخليها كوم فون. هكا هو باش نجم تسمع تزميرة حاجة فهمت في الكياس. بسكليت راهو
تجري تزف بحذاك. واذا كان تجري في البلاصه فارغه تمد لا ميوزيك معناها فهمت. دونك نبداو بشويه. اذا كان واحد ما عندوش سفل يعمل مارش في وسط لا سيونس تاع المارش يكور ان بو ديك يحس روحه ما عادش ينجم يجري يرجع يمشي il reprend son souffle يعاود يكمل يجري يفي دي سيونس كوم سا بشوي يبدا ينقص في المارش ويزيد في الجري بشوي سيغتينمون il va progresser. ميرسي بوكو دالي. تحيه ليك الرياضي الفنان محمد علي النهدي. تحيه للناس الكل اللي تجري على خاطر بالحق لي جوجرز دو تونس اللي هو ان كلوب فيرتويل موجود على فيسبوك نجريو فيه انا ودالي وفما تقريبا 3000 ممبر في الجروب هذا ينجم يرفع اكثر. دونك وتو لي كلوب دو رانينغ الموجودين في تونس قريبا بلال برمضان يكونوا معنا والفا شو تنجم تبدا بالمارش ما يسالش والله ماذا بيا كل ديما نقول باش نعملوا ما تجريش بالكل انت لا شيء تحكي لك في الاوف علاش. تحيه لايمان الجدي في اي اف ام تي في خاطر هي ولات معنا في الساعه الثانيه. تحيه للناس الكل اللي تسمع فينا وتشوف فينا على اي اف ام تي في توا 6:59 دقيقه. نتقابلوا الجمعه الجايه من 5 ل 7 نتاع العشيه كالعاده كل نهار سبت على اي اف ام في ايميسيون كروزير. باي باي.